الدرس تاع اليوم راه كيف كيف مع الدرس الاول اللي كنا درناه من قبل. صافي، راح نوريكم كيف تطبقوه مع صاحبك في الواقع. خلاص، انا ما كاينش واحد راه معايا تما، راني غير وحدي، نوري لك à peu près كيف تطبق هذا اللحظ. قلت لكم كي نولي نتعلم في الرد نتعلموا ضربه بضربه. صافي دي صاحبي، شوف، يلعب لي راس ولا يلعب لي طرشه ولا نص، وانا راح نرد له بنفس هذا الضربات. مثلا انا ضربته راس، راح يقلب لي نص، يرد لي نص منه، ولا ضربته راس يعاود يرد لي راس، ولا ضربته راس يرد لي طرشه. خلاص، صافي، راح يرد لي يا راس يا طرشه يا كتف يا نص. خلاص، تبع معايا. ضربته راس، خلاص، راح يرد لي منش. تبع كيف راح نردها. راح نردها هاك، هاي راس، ندير هاك راس ونجبد المطرق ندير هاك وراح يضربني نص، ولا نضرب الراس ونجبد المطرق راح يضرب راس، ولا نضرب راس نجبد المطرق يضرب كتف. راس طرشه كيف كيف، راح نقلبها له هكا. ما عنديش الوقت باه ندير هكا. كي نضربو ما عنديش الوقت انا باه ندير هكا. خلاص، كي نضربو راس ما عنديش الوقت باه ندير. صافي، نضرب هاك ونجبد ندير هاك. واخا تبغى ضربتو لهنا في المطرق، صح. دوكا راح نضربو نص نص، راح نضرب نص هاك، يقلب لي هو راس. par exemple انا ضربني نص، درت هاك، نقلب له راس direct. ها هو نص راس، نص طرشه، نص بنص، نص بكتف. خلاص، هذا هو. شوف، يضربني نص، نضربته نص، راح يقلب لي نص منه. يعني نضرب ونجبد المطرق عندي باه نقلب على راس، نضرب ونجبد باه نقلب على راس. نص بنص، نص بكتف، نص براس، نص بطرشه. خلاص، هذا هو، هذه هي الطريقة. زيد طرشه طرشه. شوف، ضربني طرشه، اني رديتها. يضربني طرشه، نقلب له نص طرشه، نقلب له طرشه طرشه، نعاود نقلب له من راس، طرشه براس. هذا هو، هذه هي. المهم انا كي نكون نلعب مع صاحبي نسافر، راح نضرب غير بالعقل هكا. راس يقلب لي نص، خلاص، راس، راس بنص، ولا نص بنص، راس بنص، كتف بنص. هذا هو. ولي نتعلم غير بالعقل باه ما ندير باه ما يصراولناش les accidents مع صاحبي. فهمتوا؟ نبدا نلعب بالعقل باه ما تخلطليش. هذا هو، السلام عليكم.